مرحبا حبيب. عليك. شلونك؟ شو والله الحمد لله. مين؟ انا معاذ بالاقدار. علي معاذ، شلونك؟ شو اخبارك؟ تمام ماشي حالك. ان شاء الله جاي اشوف الدكتور. لا والله استشارة، انا مو معاينة. مو معاينة. شلون اسنانك؟ تمام. فرجيني. نمر 5 في 6 قد ايه؟ 30 4 ب 10 40 قيم 5 منهم كبهم بالبحر. 3 ارجع انا ريالة ورا مترين. 2. حلال عليك. لك شو صار معك يا انسي؟ طول بالك شوي استاذ. قبل ما تظبط شبابيكك الاسنانية ظبط قرايتك. الله يوفقك يا بنتي، شوفي لي الدكتورة رح موت من الوجع. عمو هلا دوره. الله يرضى عليك يا ابني، شغلتي بس دقيقتين، قيمة الدرس بخلص من الوجع، الله يرضى عليك. دور انا اللي ساعتين عم استنى لك. الله يرضى عليك، برضاي عليك، الله يرضى عليك. خمري لله شرف، قلع كل اسنانك. الله يرضى عليك، الله يوفقك. الله يسمعنا الاخبار الطيبه. سمعنا انه اللانسر كانت زايره عند الحكومه، بقى شو صار؟ الله عليك يا معلم، والله انت بتفاجئني بكل معلومه. هي يعني مو زياره، مشوار صغير توصيله للمعلم ابو طارق، قصدي للمسؤول الكبير ابو طارق ما غيره. نحن ما عندنا غير معلم واحد، انت معلمنا. محتال بس لذيذ. لا تنسى صار وقت ترسيم سيارتك. بكير معلم على الترسيم، لسه بدها شهر، راح اجيب الميكانيكي تكا. يلا. كيفه الياباني؟ بيسلم على الكوري. الله يسلم لك اياها، صار لازمها تقاعد، قد ايه عمرها البركه؟ عروس بندق لها نوبه، فوت بلا كتر حكي. وراي. لا بجانتي كلامك مو صح، الشرطه دبتنا دبق يا زلمه. خرجك بتستاهل لانك مالك نظامي. إيه لا ابو جانتي، الشرطه على طول بتبلونا تبلي. لا عمي الشرطه ما بتتبلى حدا، بس انتوا روح قلبكم القلقله انتوا اثنين، بعدين بعدكم متعودين على السيستم القديم، لسه ما زبطت معكم رادارات وما رادارات وقوانين. شو هاد سيستم جديد وسيستم قديم؟ خلص انت يا بقى فرطوها، بدنا نروح على بيوتنا. هيك امرك معلم، شرف هي غله اليوم 1500 ورقه. الله يعطيك العافيه. وانت؟ يلا بيضوا. شرف. قديش هدول؟ هدول 980 ورقه. حلال عليك. 830. حلال عليك. حيالله اللانسر. حيالله شواربك معلم. الله يعطيكم العافيه. يلا ما بتأخر ولا على الطريق، على الطريق أنا على الطريق. الو، اهلين قولا؟ ما في شي والله، ناح بيت اهلي انا، فايت اطمن على امي واختي ورايح نام عند عماد. ايه بيجي لعندها، إيه منه برتاح من شخيره لعماد. يلا هلا بطلع من هون وبجي لعندها. الله معك. انا فايت دقيقتين لجوا، ما راح اتاخر عليك. ديري بالك على حالك. يلا يلا يا قض يا قض. عواطف، عواطف، سبقيني على غرفتك لشوف. What's the problem? Nothing in. Don't worry، ما في شيء. لك شو في تقبري ليش هالعياط؟ امي شو اللي عم بيصير بغيابي بالبيت؟ شو اللي عم بيصير؟ لك تقبرني هي الأجنبية اللي جايب لي إياها، رح تنزع أخلاق أختك وأنت بتعرف أختك قطة مغمضة، أخي حبيبي عيشتهم غير عيشتنا، ولك إذا أنا شنتيرة رح تدهورني. لاقي لي حل أبو جانتي.
روقي امي روقي، انا بلاقي لها دوباره. هي مثل ما جبتها خدها. حاضر امي ولا يهمك، بصير خير. لك منين جبت هالبلوه لحالي انا؟ رح تخرب لنا العيله هالبنت. اهلا وميت سهلا. اهلا ابو جانتي والله. لك العمى ضربك على عدنبك، قول يا الله شبه خلعت لي رجلي. والله مو قصدي، لا تواخذني ابو جانتي. قل لي بقى هلا خير، شو بدك؟ بدي اسالك، الك ولا للديب؟ لا والله الديب اسرع مني. لك خسر علي الحلال ابو جانتي لحاله بيشيل 5 ديابه مع بعضهم. تفضل. ايه قل لي شو طلباتها؟ بصراحه ابو جانتي انت اخ وما بيتخبى عنك شيء. حبيبنا. يعني انت قاطع علي الطريق وواقف بوش مستقبلي الكروي. انا قاطع عليك الطريق؟ شو مفكرني بلديه ولا محافظه ولا مؤسسه الكهرباء عم ساوي صرف صحي؟ عم يجملوا المدينه هدول، ممكن يقطعوا الطريق، انا شو دخلني؟ يعني ابو جانتي انت واقف هيك بطريق دخولي للمنتخب الايطالي. المنتخب الايطالي دفعه واحده؟ ايه المنتخب الايطالي، وبأسوأ الاحوال الاي سي ميلان. اسي ميلان؟ لك انت بالاسي ميدان اذا رحت بقلعوك. ضحكتني. المهم بدك تحكي لي مع جينا هي مفتاح القصة وهي بدها تاخذني للعالمية. جينا؟ لك ايه جينا، وإذا دخلت المنتخب الإيطالي أول شي بصير بحكي إيطالي. بوناسيرا، بونازورا، بورتوري، هالبيرو. سعيد بيعمل ايه؟ بص شوف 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 سعيد بيعمل ايه؟ بص سعيد بيعمل ايه؟ بص شوف سعيد بيعمل ايه؟ حبيبي جود يا ابو سعود جود. احلى طيبه. علي ايه طيب يا ابو سعود طيبه. شي وحده من الدول. ايه جلي نحرق اختها النومه. شو الله بلاني انا بيني اليوم. مسيك لك لازم نفحصه. شو سبب الشخير هذا؟ بدي نام. طيب انا مشان الله بوسه لايدك عندي شغل تعيب انا. لك امتى شلت الفلتر انت تبع الاشطمان هيك لحتى عم تشخر كل الشخير؟ نزيل بكره نركب لك اياه عن جنط. استغفر الله العظيم. سعيد ببوسه لايدك. سعيد بدي نام. ها ايه سعيد. لك بدي نام. من نور عواطف. لك يا سعيد. والله مالي غيرك يا حبيبة القلب. هلا روح نام بحضنك. ابو جانتيا ليش نايم هون يا رجل؟ لا ما في شي والله. نزلت لأتسبب من بكير. عم حمي السيارة قم ترجع تغفلت. ابو جانتي ليكون ما ارتحت بالنومة عندي ها؟ لا أعوذ بالله. أحلى نومة بالعالم نمت عندك أنا. هني خيرات الله أنت من نوم. مالك لا حس ولا أنس مثل القطط. المهم هلا بدك توصلني لما لا. بوصلك ايه؟ بس في استفتاحية ولا ما في؟ لك في لعيونك ها؟ وهي أحلى 5 وراء. 5 وراء بس؟ كريم هات. ها؟ طلع عريش قلبك. طلع خلصت. يا ابو جانتي قل لي لشو؟ شو بدي اقول لك؟ مشان الايطاليين